السلام عليكم خوتي. الصبحة هذه وين لحقت بعد من تونس، رجعت من تونس. بنقول لكم الكل كي انيس عبالي كلكم تسقسيو عليا، كي ابراهيم كي ايمن، كل حبابي كل. وليت من تونس لقيت هذا السيد déjà كان يستنى فيا، جا سناني نهار ولا زوز حتى انا روحت. المهم الطوموبيل تاعو ما حب يديها حتى لواحد، جابها لي قال لي عندي mécanisme وعندي soupape. Bon donc اني حليت انا من هناك ال compresseur نايض برك، راح نوض لكم تسمعوا كيفاه تنوض. la fiche تاع ال mano تاع الزيت نحيتها على ذيك ما يشعلش، تنوض ما تحكمش ال ralenti وترقد. même كون نكسيليري شوية دوك تسمعوا الحس. راني مكسيليري شوية، عنده واحد الحس قال لي وعندي mécanisme، ومن بعد قال لك نرص على l'embrayage يسكت، هاو سكت، نسيب l'embrayage يعيط، هاو سكت، نسيب l'embrayage يدير الحس، هاو سكت. كي نتكا l'embrayage نسمعو غير الموتور شغل sur deux مش حتى sur trois. نسيب يعني سيبت درك تشوفوا واش من هي كاينه. لقيت هذه ما تمدش، وهذه ما جربتهاش، هاي حتى هي تمد. كاين la troisième soupape ما تمدش، هذه اللي هنا. والحس تاع roulement تاع à boîte. Donc راح نحل la culasse نشوف ال soupape الاولى لكن ها ال soupape. دوك نفيريفي صح la compression، نفيريفي les injecteurs، ومن بعد باه نغرق نروح لل soupape ان شاء الله، ومن بعد نهبط la boîte aussi باه نبدل لها ال roulement. Sinon دوك نحلها نعطيكم واش لقينا ان شاء الله. كي تيستيت la compression هادو هما الزوز ضعاف، هادي ما كانش خلاص وهادي ضعيفة، على ديك الطوموبيل تبان sur deux ضعيفة ياسر تاعنا. دروك رايحين نحلو نشوفو من واه يبين حكاية تاع soupape les soupapes ولا كاش ما culasse بين les deux chambres، على هذيك اللي الطوموبيل ça va pas هابله. درك نحلها وتبان لنا ان شاء الله. شوفوا خوتي كي جيت نحل وين la chaîne، شوفوا واش لقيت. لقيت les traces تاع la rouille من هنا بانوا لي قبيلة قبل نحي cache تاع la chaîne، بصح من بعد كي جيت من تحت بان نحي tendeur. شوفوا كيفاه لقيتها. شوفوا وين ال joint culasse، مش من la pompe à eau، parce que لو كان جا من la pompe à eau ما يهبطش من تما. انا راهي من ال joint culasse. شوفوا ها هاك تحت ال pastille. Donc ال joint culasse يقدر يكون هو اللي قاعد يدير في المشاكل. دوك نحلو وتبان مولاها ما قاليش كان تنقص الماء، ما صرحنيش، دركا ما نعلمش واش كاين واش ما كانش. هذه معلومة برك حبيت نعطيلكم كيفاه لقيت الواحد. En plus شوفوا la chaîne كيفاه لقيتها déjà متراسيه، la chaîne بدات تراسي، ما باليش دركا عندها ياسر مني بدلها لا ولا شوية ما قاليش. حتى كي نحل la culasse ونشوفوا هو ويقول لي بربي ان شاء الله وقتها بدلها. كما توقعت قلت لكم الدور sur deux. شوفوا ال soupape هذه وشوفوا ال soupape هذه، قلت لكم ماهيش sur trois، راهي sur deux. هم deux soupapes d'échappement وتشقوا من جهة واحدة، هادو قاعدين يعقبوا في la compression. هذا واش لقينا اول حاجة في la culasse. Donc لازم deux soupapes تاع l'échappement، ومن بعد نزيد ن contrôler الاخرين، نشوف واش كاين، est-ce que كاين لي شكون اللي وانا soupape اللي توضر، ولا est-ce que كاينه واحدة توضر ولا ما كانش. و joint culasse، voilà، هاو من راشي هذاك كان يوضر في الماء. ومولاها درك بعد عيط لي مولاها، قال لي كاينه pastille جات la chaîne وينقص لي الماء من الرادياتور ومن هنا. قلت له خاطي pastille. قلت له دوك نهبط la culasse تبان لي كان pastille ولا joint culasse، وكيما devinez راهو joint culasse. ها هو وين راجي. هذا واش لقينا في la culasse. خوتي، les soupapes هذه الثالثة، malgré كليت فيها limite وما حبتش تقفل. troisième aussi لازم تتبدل. هادوما الزوز بدلناهم، بصح كاينه toujours la deuxième هذه ما تقفلش مليح. وعلاه؟ parce que ال siège فيه ضربات، راكم تشوفوا فيهم. شوف، لازم لها coup de fraise عند ال tourneur. راني نستنى في مراقبة يجي يداها عند ال tourneur. و même temps بديت نحل في la boîte. كي بديت نحل في la boîte، دوك نعطيكم واش لقيت اخوتي. voilà، شوفوا كيف بديت نحل في la boîte، بديت نفرغ الزيت، واش لقيت او واش فيها زيت؟ فيها حتى شيء زيت، ويقول لك طوموبيل تقربع. donc وكذا les roulements منا ولا منا راح تتحل كلا les roulements، على ديك تقربع كيما هكا ما راحوش les pignons. راني نستنى فيه يجي، دوك نشوفو واش ندير معاه. automatiquement هي محلولة هي، ربي يستر. مادام les vitesses يعديو les pignons، بربي ان شاء الله مسلكو. وشنو هو les roulements راهم كلا. هذه حبيت نعطيكم بركة واش لقيت فيها، ومن بعد كي نزيدو نحلو نزيدو نشوفو واش كاين اخر ان شاء الله à l'intérieur. خوتي، وفيما يخص ال reniflard، كيما ديك النهار سقساني واحد الاخ وقلت له على ال reniflard وين يجي تاع la tasse وكيفاه يكون ال reniflard. هو وين يجي نعطيه لكم الخطا اللي فات، ما نجمش، ما كانتش عندي culasse منحيه ولا. شوف، يجي يطلع يخش في وسط la pipe تاع l'admission تاع la culasse ويهود يدخل هنا في ال bloc. شوفوا كي يعود م bouché لداخل، بالك راكم تشوفوا فيه او م bouché. هذا يولي من بعد يطلع الزيت، وشوفوا الاخر اللي تحت aussi يطلع الزيت للفلتر تاع الريح، تلقاو الزيت في الفلتر تاع الريح. هذا ال reniflard تاع la tasse هاو كيفاه يجي. وعندي واحد اخر كيف كيف، هذا aussi م bouché. شوفوا كيف م bouché خلاص، هاو وين يجي هك، يجي هكا يخش في ال bloc هنا. هذا aussi م bouché بدلته déjà، وهذا تاع اليوم هو مقطع، دايرين له شرطيطون déjà وم bouché، لازم له يتبدل به الموتور يولي يتنفس libre. درك رايح نحي la boîte، بقالي غير نهزها برك نهبطها، نحيت لها le tour كامل، خلي غير هذا برك، ديما نخلي واحد sécurité. درك نحي ال support هذاك تاع l'arrière ومنحي déjà، نحيه بركة ونحي هذا تاع sécurité ونهبط la boîte تاعي للارض. قبل لا نحي la boîte شوفوا واش لقيت هنا، كاينه ال pastille هذه قاعدة توضر aussi في الماء، مش غير joint culasse، حتى ال pastille هذه قاعدة توضر في الماء، وهذه لازم تتنحى la boîte باه تتبدل ال pastille هذه. درك نحيو la boîte لازم نبدلوها la pastille هذه. Et en plus roulement هذه صغيرة تاخذ ال galets تاعها مكسرين، هاي وين تجي هذه aussi لازم تتبدل، parce que normalement تقعد لاصقة كيما هذه، هذه طاحو.